القصة ديالي بدات واحد النهار من الايام، كان الزمان نهار الحد، جالسين انا وخويا في واحد البيت ديال السدادر وبا وخالي. كان نهار الحد، الى نهار الحد كيجي عندنا خالي يطلع علينا، بما انه ساكن في البادية اللي قريبه لينا، ولكن كان كيجي عندنا الا كان جاي يتسوق ولا يدير شي حاجة نهار الحد غالبا. اما الا كانت شي عطله ولا شي يومين ولا 3 ايام ما قاريينش، ضروري دينا انا وخويا لعندو للدار، يبقى يحلف وامي تحلف، والله حتى تجمعي للدراري حوايجهم نديهم، والله لا تنديهم يفوجوا شوية في العروبيه، وتبقى تقول ليه امي والله ما تديهم غادي يصدعوك، والله كذا والله كذا. حلف انت الحلف انا، وفي الاخر كنمشيو معاه. صافي جالسين تلقين واحد المسلسل في التلفازه حتى واحد ما كيتفرج فيه، با مجمع مع خالي وانا وخويا جالسين، امي مرة مرة كتجي تجلس معانا، مرة كتمشي للكوزينه. كانت كتصايب واحد القصريه ديال الكسكسو، كان خالي لا جا خاصو ضروري يلقى كسكسو في الدار. ايوا جالسين مجمعين حتى عيطت لي امي من الكوزينة، قالت لي جمعي الماعن توعاتي هزيهم وزيفي الطبلة باش نحط لكم الغدا. هذاك الشيء اللي درت، وجابت امي واحد القصريه قد البارابور فيها شي خنشه ديال التسميد وجوج كربات ديال الخضرة وسطل ديال الحمص. دائما ماما ملي كيجي خالي كدير لينا هذيك القصريه بالضبط، فيها مترو في القطر. خالي مسكين جاب معاه اللبن من البادية من دارو، دايرو فواحد البيدو ديال 5 لتر ديال زيت لوسيور داك الليموني. صافي حطت امي داك الشيء ودرنا وغسلنا يدينا وبغينا ناكلو. يلاه بغى ياكل خويا مسكين، وهو ينوض خالي دوك الاسئلة المعهودة ديالو اللي معروفين عند اي خال في المغرب. يلا هز خويا مسكين واحد القيمة صغيرة قد الحمصه كيدورها في يديه، بحيث حنا قالت لك امي ممنوع شي واحد ياكل الكسكسو بالمعلقه بما فينا با. كيدور خويا مسكين ديك القيمة في يديه، هو يقول ليه خالي 6 ب6 شحال؟ قال لي خويا 36. قال ليه مزيان مزيان ما بيكش ما بيكش. قال لي عاصمة مصر. قال لي خويا عاصمة مصر. خويا مسكين كان كيقرا ديك الساعة في 9 وكان مطمس واحد شوية، كانت ديك التقبه مناش كتدخل الناس القراية مسدودة ليه هو. صافي وحشمو كالعادة مع البديه ديال الماكلة، قال ليها ودي ودي القراية. خويا مسكين تصدم وما قدش مازال يكمل داك السكسو بزاج، باش بقات كطلبوا امك ولا ولديك ولا ولدي حتى كلا معانا، حالر عينيه في الارض. خالي غير جالس كيلقم داك السكسو وكيجمع وكيعاود لينا على البطولات ديالو، شي كذوب شي حوايج ما عمرو دارهم في حياته كيقولهم لينا. كيدير شي القامي قد البيضة ديال بيبي ويلوحها في فمو ويسرطها بلا مضيغ، محال واش عنده البلعوم ولا عنده شي جهاز هضمي. كرشو باينة بحال الخابيه كيلوح فيها الماكلة كي البركاصه. ايوا بقاو مجمعين وبقى داك خالي دوك القامي قرط السرط قرط السرط قرط السرط، تقولي الراجل ما عندوش حاسه الشبع. وتسمعي داي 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 كيدوك الفلفله الحارة مع القصريه، ويزيد ليها كسكسو ويزيد خيزو ويدير معاهم تفايه ويدير الحمص واللحم ويجمع ويلوح ويقول ما لحتش. الشهادة في ضعيسه الشهاد الكانيبال، واحد همجيت خيالية. ولكن واخا هكاك عزيز علينا خالي. كان واحد راجل طويل وضعيف وخضر، خضر ما هو سمار ما هو كري ما هو، حيت هو مسكين سمر ومع الشمس والعجاج دايما ولات عنده هذيك الخضوريه ديال الخز. كان طويل بزاف ولكن داك الشق الاسفل قصر من الشق الاعلى، من الحزام الفوق طويل على من الحزام لتحت، فيه غير راس كيلو قيده. اما واحد الرجلين كيلبس فيهم شي 58، ملي كيبغي يتوضا كيلبس الصنداله ديال تبا يلاه كتختاريه في الصبع الكبير. واحد الطاقية ما عمرو حيدها حتى في التصاور ديالو القدام، عمرنا ما عرفنا تحت هذيك الطاقية راسو كي داير، كينعس بيها ويفيق بيها ويصلي بيها ويتوضا بيها ويلبسها في الشتاء وفي الصيف والربيع والخريف. واحد الخنفره مدليه غير شوفيه وشوفي داك الشفيق ديال سبونج بوب. المهم واخا خالي وعزيز عليا ولكن هادو هما الاوصاف ديالو، وما كنتش كنحمل راسي ملي كيحصل خويا ولا كيبقى يقول لي 6 في 6 ولا 2 في 2 ولا 4 في 5 قدام الناس، كيبقى فيه الحال. ولا يجيب لك شي ورقة ديال شي دواء ولا شي ordonnance ويقول لك قرايها ليا، الا قلتي ليه خالي راه ما فهمت هادشي يقول لك اودي ودي القراية، الله يهديك اخالي. ايوا هي هذيك، لو داك سكسو شربوا ديك اللبينه نتوما مالين الخير. وتكا قال لك بغى ينعس شوية وبدا كيتقرع واحد التقريعه. الانبعاثات صافي غير ديري البريكه وتشعل العافيه. ايوا قبل ما يمشي قال لها لامي شوفي راه السيمانة الجاية الدراري عندهم العطله، غادي نجي نديهم نلقاك جمعتي لهم حوايجهم، بلا ما ديري ليا فيها لا واه وغيصدعوك وندابزو انا وياك تاني في الدروج، ان شاء الله غنجي نديهم السيمانة الجاية. حنا فرحنا انا وخويا وما قدنا هذاك النهار بالفرحه، مع العلم انني كنت بعقلي كنقرا في العام الاول ديال la fac، يعني ماشي كنت شي وحده صغيرة ولا والو، وهكا كنت كنعزيز عليا يديني خالي لدارو، البادية والدار كبيرة وفين نلعبوا وفين نقزوا، ماشي بحال دارنا حنا كانت صغيرة ولا مدينة والضيق. دازت هذيك السيمانة على احر من الجمر، لقانا الزمان جامعين الحوايج، دايرة انا حويجاتي في ال sac ومع حوايج خويا. خويا فعلا كانت عنده العطلة، هو كان كيقرا في التاسعة، وانا اصلا كي مشيت كي ما مشيتش انا كنقرا غير في la fac، كنمشي نهار ونساكي سيمانه. وخالي مسكين ولف لينا هذيك القضية كل عطله يجي يدينا، واخا كانت عنده واحد مراتو ما كتحملنا ما تقبلنا، مع ذلك كنا كيدينا وكنمشيو عندها. ايوا جا داك خالي كالعادة في هذاك النهار، وهبطنا بعد ما تغدى عندنا عاوتاني وشرب اتاي وتكا وصلى ونزلنا شارجانا في داك اللور ديال الطوموبيل كي النعاج. كانت عنده واحد ال R18 ما تعرفي لونها بكثرة ما هي توسخت وتعججت وتصدات، ما عندهاش كاع ال contact، كيزدي ليها السلوكه باش ديرها marche وباش démarrer، وخاص كيدفعوا با وامي والجيران باش تزيد الطوموبيل، ما فيها لا شوفاج لا climatiseur لا حتى حاجة. الموسيقى كيديرها لينا غير في واحد ال portable ويحطو حداه، الكوسانات منتوفين، وديك الطوموبيل فيها ريحه الكريزين. ايوا غادي بينا خالي مسكين وكيقولنا واش نبدل لكم الموسيقى، شنو بغيتو ندير لكم، وهو غادي كيبدلها مسكين غير في التليفون وحاطو حداه وداير ليه le haut-parleur. غادي بديك الطوموبيل بديك الطريق كري كركلي كري كركلي كري كركلي، كل شوية كتقولي غطير ليها شي رويضه ولا غتسكت وتخلينا في الطريق. كانت غادية بجهد الله. ايوا قد ما حنا فرحانين باش نمشيو لعند خالي، قد ما حنا هازين الهم لديك اللفعه ديال مرتو، واحد العظمة واحد الطويلة واحد فورمه الدلو، الحجبان دايما رسماهم بالصباغه، السكوتش ديال الحنة ما كتحيدش من اليدين ومن الرجلين، العكر داك الخضر ديال بوسني وما تخافش، ثلاثة الخواتم في هاد اليد وثلاثة في هاد اليد، والسلسله ديال الخميسه قد ديك اللي كتكون ملصقه في الباب باش كيدقوا، وجوج محاصر وثلاثة دبالج كي ولد الشينويه، فيها شي مترو 83 في الطول و80 في العرض، كي داك السداري ديال الحلفه اليدين خارجين direct من الراس، ما ليها العنق، ما فيها لا انحناءات لا تضاريس كالعيالات، لا مقدمه لا مؤخره لا بزازل لا كرش لا صدر، هابطة direct كي المدربه. ايوا داكشي اللي دوزات علينا وداكشي اللي كانت كدير لينا ما ديروا ليك حتى مرت باك. ايوا لحقنا للدار ديال خالي وكان داكشي زوين ومحلق على الحالة ومقادها، واخا تسمعوا البادية، كان داير الجريدة وباني الدار تاع التحت والدار تاع الفوق وكلشي هو هذاك، والحمامات تقولي غير راكي في احسن مدينة. وهي تستقبلنا في الباب، لاباس لاباس كي دايرين بخير، وهي تقول لي اري هذاك ال sac، وشدت السويك اللي جبتو انا من الدار كالعادة وقلبته. دائما مني كنا كاع صغار الا مشينا عندهم كتشد ال sac تقلبوا ليا وتبقى تقمقم، كتقول لي هذيك امك راه غتصيفط ليا هنا شي سحور ولا شي حاجة، راه ما كتحملنيش، اري هذاك ال sac. صافي قلبته كالعادة ما لقات فيه حتى حاجة وردته ليا. وبقينا انا وخويا في ديك الدار ديال التحت، وهي ولادها كيكونوا في الدار ديال الفوق، ولادها حتى هما ما كيحملوناش حيت كانت كتحرضهم علينا. وملي كنجيو دائما واخا يكونوا معايا والديا وامي كنكونوا في الدار ديال التحت، ممنوع علينا نطلعوا للفوق، مع العلم ان الدار ديال التحت ما كانش مفرشه مزيان، ما فيها داكشي، ما فيها لا كوزينه صحيحه لا والو، غير dépannage. كانت كتقول لنا ما تطلعوش للفوق نهائيا، الدار ديالي ديال ولادي هادوك. ايوا خالي مسكين صافي ولا هو عارف داكشي ودا عليه وولف عليه، جلس معنا شحال في ديك الدار ديال التحت وعطانا ناكلو داكشي اللي جاب لينا معاه، وشعل لينا التلفازه وجمع معانا وهبط لينا المنطات وقال ما قال قال ما قال حتى فاتت 12 ديال الليل. وهو يقول لنا يلاه نعسوا وليداتي هنا، غدا ان شاء الله غنديكم للسوق تاكلوا الشفنج. كان خالي عارفنا عزيز علينا يدينا للسوق. فعلا بدنا حتى الصباح وهو ينزل عندنا خالي فيقنا، فيقو ما تفيقو مع شي 5، مازال كاع ما شد فينا النعاس. نضنا انا وخويا بحال درتي لنا بيكون دايخين، ما مولفينش كنفيقو في هذاك الوقت الا كنا عند خالي. نوضو مشى الحال، الشمس طلعت، ويلي الشمس كتحرق، ويلي كذا ويلي كذا، وهي راه مازال الظلام. قال لي قولي لخوك يلبس حوايجو، لبسي انت حوايجك، انا غادي نمشي نديماري طوموبيل باش تسخن. طوموبيل مسكينه خصها دير l'échauffement عاد تخدم. مشى هو ديمارا الطوموبيل، داك الهز ديال ديك الطوينيبيله، وحنا مجمعين انا وخويا، وهي تهبط ديك العظمة ديال مرتو، زدا يدرد لي زدا يدرد لي زدا يدرد لي مع دوك الدروج، كي بحال الا هبط معاهم الفيل. اش هذا ما هذا؟ وهي تقول ليه فين بغيت ديهم تاني؟ قال ليها غنديهم للسوق ياكلوا الشفنج وندورهم شوية ويشربوا اتاي وياكلوا الشوايه ويشوفوا داك الجو ديال السوق راه عزيز عليها. انا زعما قالت ليه ايوا هذيك الطوموبيل مسكينه راه ما قاده على هاد خيطي زيطي وعلى جوج د الناس، سير غير بوحدك وجي بوحدك. هو مسكين كان كيخاف منها شوية، قال ليها ماشي مشكل ماشي مشكل، ما غيطرى ليها والو، انا ما غنعطيهاش الجهد صافي، غير سيري سيري رجعي كملي نعاسك. قلت لها صباح الخير خالتي، نعستي شوية؟ الا جاوبتني راه جاوبتوني نتوما. شافت فيا بشي عينين بحال داك سحت الليل ديال رمانه وبرطال، وهي الدور وهي تمشي تطلع تاني مع الدروج وتزعزعت علينا ديك الدار. ركبنا مع خالي في ديك الظلمة في ديك الطوينيبيله، وبقى ديماري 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 ساعتين علاش زادت، وبقينا هاك بالك مع الطريق هاك بالك وكنعسو، كيجهد لينا الموسيقى كيقولنا نوضو نوضو، واش الناس كينسعسو في هذا الوقت؟ خرجت عليكم المدينة وخسرتكم، شوفي الشمس قربت تطلع وانتي مازال فيك النعاس، نوضو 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 ندير لكم الشيخات. ويدير لينا الشيخات. ايوا درنا في داك السوق وشتنا الاجواء كالعادة وداك الشيء زوين، والناس 6 الصباح فايقين وكيتسوقوا. ادانا للسوق ديال الماشية، فطرنا وكلينا الشفنج وشربنا ياتاي، ومني جانا الجوع في وقت الغدا دار لينا الشوايه، ورجعنا ل 12 لقاتنا رجعنا للدار غنموتو انا وخويا بالنعاس. حطنا خالي في ديك الدار التحتانيه وقال لنا يلاه الله يعاون انا غادي نمشي للمدينة. يلاه ديمارا مسكين وزاد بديك ال R18. قال لي يا خويا انا بين نموت بالنعاس. قلت لي حتى انا صافي اخويا ضغط بحال الا شربت الماحيه. وحنا نديرو كوط حنا في دوك السديديرات اللي مليوحين في داك الصالون ولا ديك المريح ديال ديك الدار اللي كاينه لتحت، جوج سديديرات مشحتين غير مليوحين غير في الارض، ما ليهم لا زربيه لا تلميط لا مخاد لا والو، كل واحد نعس في السداري وعطينا راسنا لبعضياتنا. يلاه تغمضوا لينا العينين، وهي تنزل زداي داي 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 مع دوك الدروج. قالت لي فيقي فيقي فيقي، واش انتي وقت النعاس هذا؟ قلت لها خالتي الله يرحم والديك راه مع 5 الصباح دانا خالي للسوق، قلنا ليه بينا السوق وردنا دابا بينا نعسو شوية. قالت لي كون بغيتي تنعسي كون بقيتي عند امك، طلعوا طلعوا عاونوني راه بغيت نسيق الدار الفوق. انا بكثرة ما عزيز عليا خالي ما بغيتش نجبد الصداع، ودائما اصلا في الماضي كان كيطرى بحال هكاك، كنبكي وكيبقى فيا الحال، كنجي كيلقاني خالي جامعه صاكي نرجع، كيبقى يحلف والله لا مشيتي دار خالك هادي، والله لا درتي، والله كذا، وكنجلس صافي. خالي مسكين كنا غير حنا اللي عنده، ما كنقدرش نخسر ليه الخاطر، داكشي علاش كنت كنصبر ليها واخا هكاك. قلت لها واخا خالتي غنطلع نعاونك في التسياق الله ودي. قلت لي لخويا صافي انت غير نعس، انا راه غنمشي نعاونهم في التسياق. قالت لي لا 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 انت وخوك طلع طلع حتى انت. وهو ينوض خويا وطلعنا انا وياه في دوك الدروج، وتبعتنا هي كي دوك العبيد ديالها، ابقى ليها غير تهز المشحاط وبدات تشحط. ايوا داك الفوق كانوا فيه 3 د البيوته، البيت ديالها هي وخالي، وبيت بنتهم، وبيت ولادهم الدراري بجوج. ما يحملونا ما يقبلونا ما يكلمونا الدراري. خرجتهم قالت لهم سيروا خرجوا، عطاتهم الفلوس ما عرفت فين صيفطتهم. وبدينا قالت لي شوفي داك الفراش اللي في البيت هتهزيه كله باش نسيق انا البيت ونمسح الحيوطه، نسيقو بيت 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 بثلاثة غيتسيقوا اليوم قبل ما يجي خالك، راه خالك ما غيجي اليوم حتى نص الليل حيتاش غادي عند صحابو. انا بحال الا صرفقتيني جوج تصرفيقات مزديين فيا الموت ديال النعاس والعيا، وبغيت نموت ونمشي عند سيدي ربي، ما بقى ليا غير التسياق. بدينا انا وخويا في ديك البيت الاولى ديال بنتها، يلا بدينا نهزو داك الفراش ونخرجوه، وهي تقول لي اجي انتي. ابقاي انت في هذاك البيت ويمشي هو للبيت الاخر. الا بقيتو في بيت واحد غادي تجمعوا ما غديروا والو. يلا سربوا، هاني كنخمل الكوزينه، خملوا نتوما تما. مشى خويا مسكين البيت ديال الدراري وانا البيت ديال البنت. كنجمعوا داكشي ونخرجوه ونحطوه في الوسط ديال الدار باش نسيقو، والبيوت نقيين ما فيهم حتى حاجه. ما حملتش نشوف خويا مسكين كيهز ويخمل وما مولفش، ما عمرو خمل ولا دار شي حاجه. مربيين حنا ديك التربية التقليدية القديمة ديال البنت كتشقى والدري ما كيشقاش، وبقى فيا ملي شفتو كيشقى. صافي هاك بالك هاك بالك هاك بالك، خرجنا داكشي، كتكب لينا الماء، كنسيق انا ونشف وتقول لي لا شلي شلي مازال، وتخوي ليا الماء، ونزيد عاوتاني نسيق ونخرج داك الماء ونكبو وندفعو حتى لبرا. عاد نشفت داكشي، عاد دخلت دوك السديديرات ودخلت الناموسيه وعلقت ومسحت، مسحي الديكورات، مسحي هنا، جمعي هذا، قادي هذا. وخويا كذلك كل شوية تدخل عنده توريه ما يدير، حيت هو مسكين ما كيعرفش. صافي كملنا داكشي وقالت لنا اجي عاونوني في البيت ديال خالكم، ودخلنا لداك بيت النعاس ديالها، فيه داك ال couvre-lit الاحمر ديال زمان القديم اللي فيه دوك جوج مخاد وواحد المخدة وسطانيه على شكل قلب. من نهار تزوجت وهو عندها هداك ال couvre-lit، هو احمر ولا بنفسجي بالقدوميه. التصويره ديال العرس ديال خالي هي هو وياها ملي كيعطوا لبعضياتهم التمر مازال محطوطة على ديك الطبلة ديال الناموسيه. القلوبه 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 القلوبه، فين ما درتي وفين ما حركتي عينيك. واحد السليله فيها شي 30 عكار دوك ديال 5 دراهم دوك الخضرين. ايوا خوات لينا الحوايج وقالت لك طويوهم، اما البيت راه مجموع ما خصو حتى خير، طويو ليا غير الحوايج انتي وخوك. ما حشمت ما عرقت. وبقينا انا وخويا هاك بالك هاك بالك هاك بالك، كل شوية يديه النعاس ونقول ليه واش شريف والدار بيضاء، ونبقاو عاوتاني نطويو هاك بالك هاك بالك هاك بالك، وهو ونديني انا النعاس ونسعى ونحط راسي على شي بلاصة يقول لي وا العيون والساقيه الحمراء، ونفيق تاني واحد الحالة ما تبغيها العدوك. بدينا كنطويو حتى وصلنا لواحد الطبقة في الماريول تحت عامرة بدوك الليبات المشرقين ودوك الحوايج تاع ال satin و les chemises de nuit وواحد الحالة وداك الشي حالته ويامو. انا في الاول خبيت داكشي باش ما يشوفوش خويا، ولكن شافو وهزيناهم وطويناهم حتى هما، وكنضحكوا انا وخويا كي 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 ها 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 كي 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 ها ها، وشوفي string وشوفي الليبه مقطعه وشوفي الشباكي وشوفي السوتيامات ديال الشبكة وها ها وكيكي، والفورمه اللي غتلبس الليبه والفورمه اللي غتلبس هاد الشيء. قال ما قال انا وياه في داك البيت، قال لي خويا شوفي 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 هاد الكسيوه ديال الشبكة، الا لبستها مرت خالي غتجي بحال ديك الكره اللي كتكون معلقه عند مول الحانوت دايرها في ديك الشبيكه. اش من forme اش من la taille اللي غتلبس ال chemise de nuit. الله يسمح لينا ضحكنا فيها، ولكن هي اللي عطاتنا الفرصة. كملنا داك الشي وطوينا داك الشي وجففناه، ولا داك البيت نقي كي الزلافه. ما كملنا حتى ل8 د العشية وهي تقول لينا اجيو اجيو ديروا الكاسكروط. بقينا فيها زعما، اما هي عمر ما وكلتنا الماكلة في هذيك الدار، وهي تحط لنا واحد البريقه ديال القهوة كلمة ديال الجفاف ما يشربوا حتى الكلب، ولاحت لينا واحد الشدق ديال الخبز وواحد الزلافه ديال زيت العود. قال لي خويا مسكين واش انا ناكل الزيت بوحدها؟ واش انا بنادم ولا القفل؟ القفل اللي كيديروا ليه الناس الزيت. قلت ليه كول كول واسكت. كلينا داك الشيء بكثرة داك الجوع اللي كان فينا، وشربنا هذيك القهوة المشمته. كانت هذيك القهوة مصايبه بداك الحليب ديال النيدو، دارت فيها معلقه ديال النيدو، معلقه ديال النسكافيه وجوج طون ديال الماء، الماء والزغاريت حرفيا. صافي كلينا داك الشيء وقالت لنا يلا هبطوا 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 لتحت. وهبطنا لتحت واحد نص ساعة، جاو ولادها شافونا السلام السلام وطلعوا في حالهم. ايوا حنا يلاه بينا نعسو، كنشمو ريحه المسمن تقربلت بها الدار بحال الا شمينا ريحه الشوا ديال البط. قال لي خويا انا فيا الجوع، اش هاد الحالة، يلا نخرجوا تا نوصلوا لل chantier ونشدو شي طاكسي تردنا للدار، اش هاد الحالة اش كذا كذا. قلت ليه لا خلي بيتقلق، شحال مرة درناها ليه وكيطلع ليه الدم وكيتقلق وكنجبدوا ليه الصداع. صافي خلينا ندوزو يومين تاع العطلة، خلي مسكين كيتهلا فينا غير ما كاينش. حط راسي حدا راسو هو يدينا النعاس. صافي مشينا، بقينا ناعسين ما فيقنا غير التخرشيش ديال خالي حدانا. فيقو وافيقوا بتموتوا بالجوع، وفلانه وفلان، يحرك فينا يحرك فينا يحرك فينا. اتفقنا ليه وحنا نلقاو حاط واحد الميكا مدور فيها الالومنيوم وواحد المناضه فيها جوج يترو قدو في الطول، وجاب الكيسان وحل ديك الميكا ولقينا فيها الحوت مقلي مع الدنجال مقلي والمعقوده وداكشي اللي كيتباع في برا. حنا كي الدجاج فاش كتلوح ليه اللقط، اش هذا ما هذا خالي جبتي لنا الحوت الله يعطيك الخير سير ودا خالي الله يكمل لك الرجع. ايوا كلينا داك الحوت انا وخويا ما خلينا فيه غير العظام، وكيقول لنا كولوا ولاد اختي كولوا كولوا بقيتو بالجوع ولا؟ هو عارف اش كاين وما كيبغيش يعيق. كلينا مزيان وشربنا ديك المناضه نتوما مالين الخير وديك المعيقيده وداك الدنيجيلات وكلشي، وشربنا الماء وغسلنا يدينا وحنا نعسو. وطلع هو لعند مرتو. ايوا سالات هذيك العطلة على هذاك المنوال، كانت فيها شي 3 ايام. النهار الثالث صافي ردنا خالي فحالنا لدارنا، وجمعنا مع ما وقالت لنا كيفاش داز داكشي. قلنا ليها كما العادة راكي عارفه مرت خالي الله يهديها، وخالي هو اللي كيعتقنا، ولكن حنا ما بغيناش نخسروا ليه الخاطر وهكذا. بقى داكشي كيتعاود تقريبا كل عطله، وكناش كنمشيو في ال week-end كنقول لخالي ما كيقدناش الوقت غير باش نتهربوا، اليوم بعدا بعد غدا هاد النهار الشهر الجاي وهكذا. اخر مرة كنا غادي نمشيو عندهم وغادي تنوض الريغاطا وال scandale وغادي تنتهي هذيك الحكاية وهذيك المهزله. كانت العطلة ديال الصيف، خويا كان سالا في 9 وغادي يطلع لل cinquième. خويا ملي بدا كيكبر ولات عنده ديك عزه نفسي وما بقاش كيحمل يمشي، ولكن كيجي خالي يبقى يطلب فيه عافاك ولدي كذا كذا نديك نعطيك الطوموبيل تدرب بها، حيت خويا الا بغيتي عينيه يعطيهم ليك قولي لي غنعطيك الطوموبيل تبقى تسوقها وتدرب بها تما في البادية، ما كاين اللي يشوفو. كيبقى غير يدور بها غير تما في الدويوير، وكيبقى يطلبو زيد ولدي انا ندير ليك عافاك والله حتى نديك للسوق والله كذا والله كذا. كيقنعو. قنعنا في هذيك العطلة وقلنا لها نمشيو معاك خالي maximum كاع سيمانه، ما يمكنش نجلسو عندك حنا العطلة كلها ولا شهر ولا 15 يوم، سيمانه. قال لك غير زيدو. كنا عزاز عليها ما قطر ليه من العينين. ادانا كالعادة في هذيك الطوموبيله ديال مستر بين. ايوا هي هذيك جلسنا في ديك الدار التحتانيه كي اللاجئين وهما الفوق. الماكلة غالبا كيجيبها لينا خالي، ما كناكلوش عندهم حنا. ولا الا شريت انا شي حاجة غير من الدوار وطيبتها غير في ديك الكويزينه، هي شارطه معاه ما يطلع عندها حد ما يبرزطها حد منا. ايوا هو يجيب خالي واحد الكيكه واحد الحلوة ديال la crème من المدينة، قدها قداش قد ال terrain وعامره ب la crème وداك الشيء وكتشهي. وجابها وعيط ليها في الدروج قال لها هو فلانه فلانه هاكي هاد الحلوة راه جبتها للدراري قسميها ليهم كاملين ولاد اختي وولادي، ويني ديريها في الثلاجة حتى تبرد راه دابت ليا مع الطريق. قالت ليه واخا، وطلعتها مع دوك الدروج. وهو يقول لي خالي ايوا شتي هاني تهليت فيكم ياك جبت لك الحلوة د la crème اللي عزيزه عليك. ومشى خالي الى حال سبيله. كنتسناو داك النهار انا وخويا كنتسناو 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 حتى تقولي لنا والكلاب ونقول لك نعم. ما دوقتنا من ديك الحلوة ما والو. قلت ليه لخويا ما يمكنش تكون حتى لهاد الدرجة، راه خالي وصاها غتكون غير دارتها في الثلاجة وخلاتها حتى الغدا ولا الله اعلم. المهم ديك العشية كنشمو ريحه الدجاج المحمر. كيقول لي خويا نمشي نجيب شي طون ناكلوه ولا شي حاجة انا فيا الجوع. كنقول ليه بلاتي ما تعرف تعيط لينا ناكلو الدجاج ولا تعطينا شوية. ايوا ما هي الا هنيها وهي تنزل لنا واحد الطبيسيل فيه المرقه ديال الدجاج الدغميره والفريت من الفوق، ما فيه ريحه اللحم بحال الا عطيتيه للكلب. صافي وانا نشدو عندها وقلت لها الله يرحم لك الوالدين خالتي. حطينا داك الطبيسيل وكلينا انا وخويا على قلبنا ديك المريقه هكاك حافية مع داك الفريت اللي لاوي. ما رضيناش انا وخويا، ما رضيناش تقول لنا الكلاب ونقول لك نعم. صافي قال لك خويا ضروري خصنا ننتقموا منها هذه، ما يمكنش ندوزوها لها هكا. قلت ليه متفقه معاك اخويا الا هذه وبس. مشيت انا طلعت مورا داك الشيء في ديك العشية وانا نسترق النظر. قلت لها عفاك خالتي شي شوية د الماء ديال الثلاجة، حيت الكوزينة اللي لتحت ما فيهاش كاع الثلاجة ما فيها والو. وهي تعطيني واحد القرعة، وقبل ما نهبط استرقت النظر وقلبت مزيان وشفت، وبانت ليا la poubelle ديال الزبل، داك السطل مليوحه فيه ديك الكرتونه ديال الحلوة ديال la crème، كلاوها وما دوقوناش، اللي قال لها خالي عطيها للدراري. ومليوح فيها واحد الهيكل ديال الدجاجة محمرة، كلاو الدجاج وعطاونا حنا غير المرقه. صافي ونزلت وقلتها لخويا، وبتنا حتى للصباح. بعد ما جا خالي عاوتاني وجلس معنا شوية وطلع في حاله للدار. بتنا حتى للصباح، والصباح هبطت ليا واحد الكوربه ديال الليمون ليتشين وعصارة وقرعه ديال الدجاج. قالت لي عصري لي هاد الليمون بعد ما تغسليه. غسلت داك الليمون وقسمت كل وحده على جوج، ونعصر انا ويعصر خويا، نعصر انا ويعصر خويا، نعصر انا ويعصر خويا، حتى تكوانسات ليا ال biceps. عصرنا شي 50 كيلو ديال الليمون. قالت لي ملي تكمليه طلعيه لعندي للدار نديرو في الثلاجة، هو باش غادي نتغداو اليوم. قال لي خويا عرفتي غادي نديرو؟ اجي نبول ليها في هذاك الليمون. قلت ليه ويلي حشومه خويا. قال لي تستاهل والله لا حتى نديرو فيه البول. قلت ليه بلاتي بلاتي متفقه معاك، خوي لينا بعدا واحد جوج كيسان وخبيهم. خوينا جوج كيسان ودرناهم تحت داك ال potager ديال هذيك الكوزينة الحقيرة وغطيناهم بواحد التبصيل. قال لي تبولي انت ولا نبول انا؟ قلت ليه لا اخويا انا حشمت منك، بول انت نيت. وهو يهز واحد الطاسه من الكوزينة ودخل للطواليت حشاكم وعمرها بالبول وجابها ليا. انا حشمت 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 من خويا، واخا خويا الصغير وانا بحال مو. قلت ليها لطيفة لطيفة خويا شاد البوله مالها صفرا هكا بحال شارب الخرقوم. قال لي راه غير كنكثر من اتاي بزاف، كنشرب اتاي خوي خوي داكشي. وحنا نشدو ديك البيله خويناها في داك الليمون وحركناه مزيان وطلعتو ليها وعطيتو ليها ودرتو في الثلاجة. وهي تلوح لي واحد جوج مطيشات وبصله وبواطه ديال الطون. قالت لي هاكي ديري الشلاضه انتي وخوك. عادي هي عندها الوقاحة عادي. صافي هبطنا وكنتسناو وندمت. قلت ليه ناري يا خويا الا كانت بولتك مسمومة ودارت لهم شي حاجة غنمشي وانا وياك للعواكش. قال لي ما غيطرا والو خويا، انا غير مقيدني وغاديه معاه هنا في الخط. قطعت ديك المطيشه وصاوبت ديك الشليضه باش ناكلو انا وياه، وجبنا داك العصير اللي خبينا بالتخبيه باش ما تشوفناش. قال لي شتي ما عيطت لينا ما دوقتنا من العصير ما قالت لينا والو، ياك مطيبه الطاجين ديال اللحم هي ولادها وعاصرين لهم العصير، علاش ما تقولش لنا هاكو غير واحد الشدق ديال الخبز فيه اللحم ولا هاكو غير شوية ديال العصير؟ ياك خالي قال ليها في الصباح عطي للدراري الليمون راه جبت عرام تاع الليمون والحلوه ديال البارح والدجاج. صافي خويا زاد حقدني. كنتسناو رد الفعل ديالهم. شربوا داك العصير وعرفوه منين داز، ما عاقو ما داو ما جابو، ربما جاهم حامض وزادوا ليه السكر. ايوا غادي تجي ديك النقطة التي افاضت الكاس. عطات لولادها الفلوس وقالت لهم سيروا للمدينة عند اختي، ختها هي صيفطات عندها ولادها. وبقينا حنا وخويا لتحت وهي الفوق. خالي زعما غادي يجي في الليل، كان الزمان شي جوج ديال العشية وهي تجي. دارت واحد التشقيقه لشعرها ديال الحنة عرام، وداك السالف طيح كان عندها الشعر طويل بزاف. وهي تقول لي، نزلت عندي وقالت لي شوفي انا راه غادي ندخل نغسل في الحمام ندوش، الا عيطت لك اجي حكي لي ظهري. قلت لها واخا خالتي تبارك الله، انا كنقول مال شعرك طويل، قولي انت كتهلاي فيه وديري ليه العشوب. قالت لي ايه حتى بنتي شبهتني شعرها طويل وزوين الحمد لله ما شبهتش لعمتها. قلت لها شكون عمتها؟ حيت عمتها الوحيدة هي امي. قالت لي امك عندها جوج زغبات حرشين طالعين للسما كي القوقه. استفزتني بزاف وانا قاسيني في عيني في البؤبؤ وما تمسينيش فمي ولا تقولي لي عليها شي حاجة. قلت لها امي لا امي زوينة، امي فنه، امي كي الجليجه في الحيط كي الجوهرة في الخيط. وكتضحك وطلعات ونخلتني، وهي تدخل للطواليت وسدتها عليها اللي هي عبارة عن دوش. بقينا حنا وياها وخويا، ولادها مشاو للمدينة يقدروا يباتوا فيها، خالي ما غيجي حتى ل 11 د الليل. طلعت فيا وهبطات ديك الهضرة اللي قالت لي مسيني ونقول بق قولي لي مالكي ويفيضوا عينيا بالدموع كي الروبيني. قال لي خويا مالكي دابا، واش غتديها في هذيك الهضرة اللي قالت لك؟ واش انت عارفه القيمة دمي هذه اللي غتوريها لك؟ قلت ليه اسكت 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 اسكت، انت هذا الشيء ديال العيالات ما كتفهموا ما كتعرفوا، اسكت راني كنغلي بالسم بحال العقرب. الا ما سكتي اخويا غنعضك انت نيت نبدا بيك، سد عليا فمك. سد فمو ونقول ليه نوض نوض معايا تبعني، ياك البارح تبعتك زيد انت تبعني دابا. وانا نطلع وانا نقول قرم، وسديت على هذيك السقطه ديال الطواليت فاش كدوش كتسد من برا ليها واحد السويقته، كان واحد الباب تاع الطواليت ليه واحد ال grillage الفوق باش ما تخنق ما والو. انا راعيت لهاد الشيء صافي. انا نقول لخويا دابا غادي تجمع حوايجك ويلاه نشوف حالنا، هذا كاع دل فينا الا بغانا خالي يجي عندنا. لا خالي كذا كذا، قلت ليه زيد صافي. عجبو الحال، جمعنا حوايجنا، هزينا ديك 400 درهم اللي بقات عندنا ديال الفلوس، مشينا مع الطريق غاديين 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 حنا والكلاب والعجاج، وتققت في هذيك الطريق حتى وصلنا لل chantier ديال الحديد. انا نشير هو يشير، انا نشير هو يشير، حتى لقينا واحد الطاكسي هزنا. مع لحسن الحظ كان غير 10 دراهم ولحقك الطاكسي للبلاصه فين ساكنين حنايا. وهزيت معايا التليفون ديالها سرقته ليها الله يسمح ليا. راكبين في الطاكسي وهز التليفون وكيقول لي خويا ناري الا ما تتفدوش ولا طرات ليها شي حاجة. قلت ليه ما عندها ما تموت، الباب نافس باش نوريها تجبد لي امي لالاها بنت سيدها، امي ورده مسقيه وهي حتى مقلية، فورمه المضربه طويلة وغليظه ومدوره دايرة كي نجم بسيط ديال سبونج بوب، الله يخليها سلعه ويخليها ولده. هزينا هذاك التليفون انا وخويا ديالها، ما ليه لا الكود لا والو، دايرة التصويره ديالها هي وخالي في ال profil، ماشي ال profil ديك التصويره ديال l'accueil ديال l'écran. وحنا ندخلوا l'historique ديال يوتيوب ولقينا وصفة تبييض الخدود، وصفة زيادة الوزن، تكبير المؤخرة، تصغير الكرش. الواتساب يتفرقع ب les commandes ديال الحسا. ديك الوقيته ما كان كيعرف حتى شي واحد الحسا في يوتيوب، كانت هي عرفتها مشحال هادي. و les recherches في يوتيوب ما كاين غير كيف تجعلينه كالصنداله في يديك، كيفاش تخلي الراجل يبوس لك رجليك، كيفاش تكوني ملكه في دارك، كيفاش تشديه من هنا، كيفاش تشديه من لهيه، وشي هبال وشي طاب وشي ما طاب. ايوا صافي دوزنا بها هذيك الطريق انا خويا، هي هي كاكاكا هي هي كاكاكا حتى وصلنا. ما عرفت امي باش تبلات ملي شافتنا مخلوعين وحالتنا ورجلينا عامرين بالعجاج. قالت لنا امي مالكم كي تطلقتوا من الحبس، واش كنتو معتقلين ولا كيفاش؟ صافي دخلنا للدار تفرقعت هذيك الرمانه. قلت لها لامي هاش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين. قالت لي عيطي لخالك دابا بنت الحرام بغيت تقتلي مرت خالك بغيت ديري كذا كذا. هي هذيك عيطت امي لخالي قالت ليه سي راه دبزت معاها، راه سدوا عليها في الطواليت، راه هادي راه هادي. حنا ما ذكرناش بلي راه سرقنا ال portable. هي هذيك خالي مشى حليها لقاها كتبكي وتندب وعيطت في التليفون وصبنت امي وصبنتني وصبنت با ودار داكشي boum في العائلة، كبرها صغار. وقلت لهم حتى انا داكشي كله اللي كانت كدير لينا عاودتو ليهم بالثاني والمتني والثالث والمثلث. ايوا بقات العداوة ليومنا هذا، مازال العداوة، العداوة الشديدة. خالي مسكين دايما كيجي عندنا للدار ولكن بلا خبرها، كيبقى يقولها لمي ما تقولي ليها كاع والو، هذيك الهبيله راه واخا هكاك قلبها ابيض راه دا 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 دا. خالي يموت عليها. صافي واستمرت الحياة وكملات، وهذه هي القصة ديالي، وشكرا لكم على الاستماع.